السلام عليكم حبابات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى من ربي نلقاكم بخير وعلى خير. سانك سانك البنات، هنايا روتينات جداد والحماس البنات. ايوا كلشي جيت لكم بطاقة ايجابية كما العادة. شتي البنات، انا كما كتشوفوا عزيز عليا كلشي يكون نقي الصراحة، واخا وقت البرد عزيز عليا كلشي يكون نقي. هنايا البنات راه الزربيه هادي غطيتها ب l'isolant، حيت وقت البرد انا ما كنصبنش الزرابي حتى يدوز البرد. ايوا صافي، هنايا طلعت بين سيق هاد الصالون كبيرة البنات، عرفتي ما كملتو عييت الصراحة. تسع زوينة ولكن صعيبة والله صعيبة، اصلا هو ما مفرش داكشي علاش. ايوا دعيو معايا البنات الله يجيب الرزق نفرش هاد الصالون ونعاود الفرش لهاد البيت. ايوا بغينا غير الصحة والسلامة. قال لك قطرة بقطره باش كيحمل الواد، شوية بشوية البنات. انا ما زربانة فين اللي ما داروا بنادم هاد العام يديروا العام الجاي. طلبنا الله غير الصحة والسلامة. ما عمركم البنات تقولوا ما درنا ما فعلنا، راه الصحة والسلامة هي كل شيء، تكون عندك صحتك هي كل شيء. صافي هنايا البنات كما كتشوفوا وهاد الصباط ديالي البنات، واش عجبكم ولا لا؟ ايوا حطوا لي شي تعليق زوين الا عجبكم الصباط ديالي. عرفتي هاد الصباط هو كنحماق عليه، عرفتي كيسخن رجلين، عرفتي كنسيق البنات والله ما حاسه بالبرد، وعرفتي رجليا سخان ما واصلهمش الماء، حيت هو عيد بحال الفيديو واخا مقطع ليه شوية البنات. دابا تاني نشري بحالو، غنشري بحالو. عرفتي ما كيوصلش ليك الماء رجليك، حيت البروديه كتطلع من رجلين. غنصحكم البنات ما عمركم تيقوا بالصندالات الميكا، ديروا شي صباط ولا شي بوتيو ديال البلاستيك وتيقوا به. هنايا البنات هوت بغيت نرد الغدا، قلت اليوم غندير غير شوية ديال الدجاج، كاينه غير انا وبنتي، اما الدراري مشاو للمدرسة. ايوا صافي هنايا البنات هنايا درت دجاج وشحرت البصله وحكيت عليها جوج دروس تاع الثومه كما كتشوفوا، والتوابل بطبيعة الحال. ايوا صافي كنتمنى يعجبكم الفيديو، وما تبخلوش عليا بواحد ال like والاشتراك وال partage البنات. بارطاجوا الفيديو لحبابكم البنات، الله يعطيكم الخير، الله يعطيكم ما تمنيتو. ايوا مرحبا بكم عندي في القناة. ايوا كنشكركم بزاف المتتبعات ديالي، الله يعطيكم الخير، الله يعطيكم ما تمنيتو، كتفرحوني والله. ايوا صافي هنايا البنات كما شفتوا رديت الغدا، درت ليه شوية د الخضرة، حيت هاد البرد البنات ضروري غديري شوية د الخضرة. الخضرة زوينة في البرد كتكال الصراحة. واخا البنات درت غير شوية كما قلت لكم، غير انا و سميتو والدري الصغير، اما البنت والدري الاخر مشاو للمدرسة. المهم هما يا غنطيب لهم ما يجيو حتى الليل، حتى نطيب لهم العشاء ديالهم.